أمر رائع حقا وجود هذا الكم المتنوع من البيئة الجميلة بمقوماتها الحقيقية على اتساع عمان بمفارقات هائلة. جبال ترتفع نحو 10,000 قدم عند الجبل الأخضر، ومن ثم أودية غائرة وسهول فسيحة وواحات نخيل باسقة ونظام فلجي للري وعراقة زراعية بقدم الإنسان العماني وعراقته. الملاذ الذي يتعايش فيه الإنسان مع الطبيعة في انسجام هو أمر حقيقي نلمسه في عمان. ملامح عمانية بديعة، مخزون حضاري وتاريخي أثيل. عمان الدولة حينا والإمبراطورية حينا آخر، بجذورها التاريخية الموغلة في القدم ظلت وحدة متماسكة على الدوام. مجرد الوصف للساحل العماني الممتد لأكثر من 1700 كيلومتر بالتنوع لا يعبر واقعيا عن ثرائه بالكائنات الفريدة وبالمشاهد الجذابة. بوسع المرء أن يجد متنفسا طبيعيا هادئا يخلد إليه بين ضفاف الطبيعة الفاتنة. للعوامل الجغرافية والموارد الطبيعية والطبيعة الساحلية الفريدة يعزى الأثر الفعال في استمرارية المجتمع العماني وتوازنه، بل واتصاله بالعالم من حوله. ذلك الاتصال الذي تعظمت أهميته على مر التاريخ، كون أن الموقع الاستراتيجي لعمان في الجناح الجنوبي الشرقي للوطن العربي والمطل على المحيط الهندي يمثل نقطة الالتقاء لدروب التجارة البحرية بين الشرق والغرب منذ آلاف السنين. البحر أعطى لعمان وجهها التجاري والبحري. يؤكد التاريخ أهمية موانئ عمان القديمة في سمهرم ومسقط ومطير وصور ومسندم، ودورها في ازدهار العصر الذهبي التجاري لعمان في المحيط الهندي بين القرنين السابع والخامس عشر الميلادي، عندما كانت السفن العمانية تقوم برحلات منتظمة لموانئ بلاد فارس والهند وجنوب شرق آسيا وأفريقيا. الريادة العمانية في فنون الملاحة وصناعة السفن أمر مؤكد على مر التاريخ، فالبحار العماني أبو عبيدة هو من أرسى القواعد العلمية للملاحة البحرية حينما قطع بسفينته 7,000 كيلومتر من عمان إلى الصين. وأحمد بن ماجد البحار العماني الشهير هو من وجه مسير المستكشف البرتغالي فاسكو دي جاما من ماليندي إلى كاليكوت عبر المحيط الهندي. البعد الآخر للمجد البحري العماني لوحظ بشكل واضح في نشر الإسلام واللغة والحضارة العربية على أيدي العمانيين في رحلاتهم البحرية. رحلة السفينة صحار من مسقط إلى كانتون هي ترجمة واقعية لروح التعليمات السامية بحضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم بإحياء الأمجاد البحرية العمانية. سطور جديدة تضاف لسجل العراقة العمانية في سمهرم بالجنوب.
آثار تكشف عن مدينة محصنة يرجع تاريخها إلى القرن الأول قبل الميلاد. العثور على أدوات فخارية ومعدنية ومستوطنات لإنسان متحضر تعود إلى الألف الثالث قبل الميلاد. مسوحات أثرية تدل على قيام حضارة مزدهرة في قلهات ومنطقة بات شمال شرق عبري منذ القدم. الوثائق التاريخية تؤكد أن ماجان، وهو الاسم القديم لعمان، كانت تصدر للعالم النحاس مع اللبان منذ آلاف السنين. نظم بناء المقابر الهرمية أو في هيئة خلايا النحل في بات قائمة إلى اليوم كملمح حضاري. القلاع في عمان من أعظم آثارها المعمارية، ما يقرب من 500 قلعة أو حصن أو برج دفاعي لا تزال آثارها باقية في طول البلاد وعرضها، تشكل روافد لقصة الحضارة العمانية. تراث خالد أشم، معالمه القديمة تكشف عن معدن الأصالة في الإنسان العماني وقوة الإرادة والصلابة في الدفاع عن الوطن. هذا التراث يخضع لعملية ترميم وأحياء شاملة أمر بها جلالة السلطان قابوس المفدى تأكيدا للذات والهوية. لقد خصص جلالة السلطان قابوس المعظم وزارة بذاتها للتراث القومي والمحافظة عليه. من أبرز القلاع العمانية إلى جانب قلعتي الجلال والميران الشامختين في مسقط قلعة صحار التي وقفت حقبا طويلة تقاوم عاديات الزمن، وقلعتا الرساق والحزم العتيدتان، وقلعة بهلة التي يعود تاريخها إلى ما قبل الإسلام، وقد سجلت أخيرا في وثائق الأمم المتحدة كتراث عالمي مميز وعريق. تدل الأبواب الضخمة المطهمة بالمعادن ومتانة البناء وإحكام هندسته على براعة العمانيين الذين استطاعوا كذلك تمرير الأفلاج أسفل هذه القلاع للاستفادة من مياهها. قلعة نزوى العريقة شيدها اليعاربة في القرن ال17، وهي أكبر قلعة ليس فقط في عمان بل في شبه الجزيرة العربية كلها. البراعة ظاهرة للعيان في فن الزخرفة الذي يتقنه الإنسان العماني. حصن جبرين المثل الحي أمام الأجيال المتعاقبة، بناه الإمام بلعرب بن سلطان عام 1670 للميلاد. هو معقل جيد التحصين، هندسته المعمارية غاية في الروعة. كان مقرا لتدريس الشريعة الإسلامية والأدب والتاريخ والطب وعلم الفلك. الزخارف والنقوش بديعة على سقفه وجدرانه، وتتمثل في التصميمات الهندسية الجميلة ورسومات الأزهار البديعة التي تعد غاية في الدقة والإبداع، وتعبر عن شعور فني مرهف وذوق رفيع من الأناقة والجمال. تراث معماري عريق من نوع آخر يتجلى واضحا في هندسة بناء الأفلاج التي اشتهرت بها عمان منذ أن بدأ الإنسان العماني الزراعة والاستقرار. الأفلاج كطريقة للري ابتكرها العمانيون القدماء، هي نظام بديع يعتمد على الاستفادة من مياه الأمطار التي تتجمع في جوف التربة، ويتم الحفر بعمق قد يصل إلى 200 قدم في مكان يحددها الإنسان العماني بخبرته الطويلة. بعدها تتم عملية تسيير المياه تحت سطح التربة انحداريا لمسافة 6 أميال تقريبا إلى أن تنبثق المياه من الشريعة كبداية لظهور الفلج
الذي يجري متخللا القرى منسابا إلى السهول ليحولها إلى واحة خضراء يانعة. من السمات الواضحة في القرى العمانية مرور الأفلاج بين أحيائها، فتضفي عليها مسحة من العراقة والجمال. تتدفق مياه الأفلاج من جوف الأرض بين الصخور في منظر جميل أخاذ، فتنشر الخصب والنماء. بذلك فهي تراث عريق يجذب السائحين. تقدر شبكة الأفلاج ب4000 فلج مختلفة في أطوالها وأشكالها، منها ما يمر بين المروج الخضراء وواحات النخيل، ومنها المعلق على حواف الجبال الذي يعطي انطباعا فوق سحره بصلابة الإنسان. الحكومة انسجاما مع التوجيهات السامية لجلالة السلطان قابوس المعظم تنفذ برنامجا طموحا للمحافظة على هذه الثروة الثمينة من الأفلاج وصيانتها. وخلال الخطة الخمسية الثانية بلغت تكلفة صيانة الأفلاج 14 مليون ريال عماني، وتستمر عملية الإصلاح والصيانة خلال الخطة الحالية بمعدلات أسرع. الاهتمام بالأفلاج يدخل ضمن الاهتمام بالثروة المائية والحفاظ عليها وتطوير مصادرها كأساس أي تطور أو توسع زراعي. لقد خصص جلالة السلطان قابوس المعظم وزارة بذاتها لموارد المياه، على اعتبار أن المياه مورد لا يقل أهمية عن النفط، ولدورها الكبير في تنفيذ البرامج الموسعة المترتبة على تخصيص عامي 1988 1989 للزراعة في البلاد. الأفلاج والنخيل إلى جانب القلاع سمات أساسية في حضارة عمان، ذلك أن أشجار النخيل تشكل أكثر من نصف المساحة الزراعية في عمان، ويزرع نحو 80 نوعا من التمور، من أشهرها الأخصاب والخنيزي والخلاص. الإنسان العماني بخبرته الطويلة يقوم بعملية جمع التمور أو ما يعرف بالجداد من أشجار النخيل التي تعد المحصول الرئيسي للتصدير. روح الفريق الواحد اتسم بها المزارع العماني على مر العصور. لا تهمل جهود العمانيين أي بقعة صالحة للزراعة. محاصيل عديدة استطاعوا استنباتها بروح المثابرة. القمح الذي هو دعامة الأمن الغذائي بسنابله النضرة أحد هذه الحاصلات. قدرة مذهلة على ترويض الطبيعة. لقد كسوا سفوح الجبل الشاهقة بالخضرة فاكتسبت بهاء فطريا. على هذه السفوح استطاع العماني زراعة أشجار الرمان بزهورها اليانعة وثمارها الشهية. أعطت الملامح الزراعية عبقا خاصا للطبيعة. الخيرات العمانية من المحاصيل الزراعية والسلع تجد مكانا رائجا في أسواق عمان التقليدية. فالأسواق القديمة من الملامح العمانية الأصيلة التي يمتزج فيها القديم بالحديث امتزاجا سهلا ميسورا. السوق حركة دائبة للبيع والشراء والاتجار وملتقى للحديث والتعارف. بجانب ما يعرض فيها من محاصيل وسلع وماشية، يلمس ناشدوها ركنا لصناعة الخنجر العريق الذي هو أحد مقومات الزي الرسمي العماني للرجال. حرفة عريقة تكشف عن بداعة التصميم الفطرية لدى العمانيين.
توفر العيون المنتشرة مناظر خلابة، أشهرها عيون آرزات والكسفة والثوارة. تفيض على الدوام بالمياه المعدنية التي تستخدم كعلاج طبيعي ناجع لكثير من الأسقام. تعد هبة أخرى حباها الله الطبيعة العمانية. تدفق المياه، الخضرة الممتدة، الجبال الأرجوانية، مشاهد رائعة. فمثلما لدى عمان الكثير مما تقدمه لمحبي الثقافة والتاريخ، لديها الكثير للسائحين والباحثين عن الراحة ومفاتن الطبيعة. تعتبر عمان من أكثر بلاد العالم تنوعا في التضاريس، وتعد الأودية من معالمها الأساسية، ومن أهمها وادي نخل ووادي فدا ووادي الجزي ووادي سمايل ووادي دما والطايين ثم وادي الحواسنة. إلى جانب جمالها عندما تمتلئ بمياه المطر تعتبر مصدرا مائيا قيما. لقد أقامت الدولة سلسلة من سدود التغذية الجوفية عند الأودية والمناطق المنخفضة للاستفادة من تجميع المياه لتغذية باطن التربة. أكثر من موقع تبدو الطبيعة وكأنها رسمت بريشة فنان. المياه الدافقة المنسابة، انعكاس المناظر الجميلة على صفحات الماء، أشجار النخيل الباسقة، ثم الأفلاج والعيون المتدفقة. أروع ما يكون عليه سحر الطبيعة نشهده في وادي بني خالد، الولاية التي حباها الله بكثير من مقومات الجمال. على جبال ظفار بالمنطقة الجنوبية تنحدر المياه كشلال. وسط الحدائق الخضراء الشاسعة تقف صلالة حاضرة سلطنة عمان، وأجمل مدن بحر العرب تحت أقدامها ينابيع المياه العذبة والعيون الفوارة. الطبيعة وادعة، فالخضرة تغمر الأرجاء، فحينما تنزوي الطبيعة في خجل في موسم الخريف وتتساقط أوراق الشجر، نشهد مفارقة عجيبة في صلالة، حيث الخريف له معنى آخر، هو إقبال الحياة وابتهاج الطبيعة في وجهها الأخضر الباسم. سيمفونية عذبة نسجتها الطبيعة مما تزخر به من أحياء فريدة ومخزون حضاري. صلالة ربيع دائم، يعبق نسيمها البحري بأريج الخضرة ويجعلها موئلا يشع البهجة في نفوس الزائرين. عمان هي موطن الأحياء البرية النادرة، فعندما تهطل الأمطار بكميات كافية تنمو الزهور والنباتات الفريدة، منها زهور معروفة في شمال أوروبا مثل زهرة البنفسج الصغيرة والأقحوان. التنوع سمة أساسية للغطاء النباتي الكثير. غابات جوز الهند أو النارجيل الساحرة
تنفرد بها المنطقة الجنوبية، وتنفرد أيضا بشجرة اللبان العريقة المعروفة بالكندر التي تنبت عفويا بأعداد هائلة، مؤيدة إلى الأذهان الأهمية التاريخية للبان الظفاري الشهير في تجارة عمان مع العالم القديم، عندما كان يستخدم في الطقوس والمعابد ويقدم هدايا للملوك. ثراء في التنوع البيئي. الطيور التي تسبح على الشطآن والأغصان ليست فقط طيور النورة والخراشم الجميلة، فهناك أنواع أخرى عديدة يصنف بعضها ضمن الفصائل النادرة، وتوجد بكثرة حتى خارج المحميات التي أقامتها الدولة للمحافظة على الطيور في جزر الفحل والحلانيات التي تقع في مسار رحلة الطيور من آسيا إلى أفريقيا، فتجد فيها الطيور محطا آمنا تتغذى في شواطئها قبل أن تواصل رحلتها الطويلة المحفوفة بالمخاطر جنوبا إلى شواطئ أفريقيا. تكامل وتوازن بيئي. شاطئ مصيرة شرق عمان يصنف بين شواطئ قليلة في العالم بأحيائه البحرية الفريدة. هناك اهتمام كبير من قبل الحكومة برصد حركة وحياة هذه السلاحف التي تأوي إلى الشاطئ من أعماق البحار، وتتكاثر فيه حافظة للنوع ثم تقفل عائدة. كم هي غنية البراري العمانية بأحيائها. هذه المها العربية الغيداء واحدة من القطيع الرابع الذي تمت إعادته إلى موطنه الأصلي جدة الحراسيس بعد أن انقرض أو كاد. ذلك أن عمان تعتبر الحفاظ على البيئة وحماية الموارد الطبيعية سمة من سمات الحضارات المتقدمة. إن تخصيص جلالة السلطان قابوس المعظم وزارة للبيئة العمانية من بين دول قلائل في العالم هو لضمان التوازن البيئي وحماية الأحياء النادرة والحفاظ على الجانب الحضاري والبهاء الفطري. ليست رمال بني وهيبة شرق عمان بلونها الذهبي مجرد منظر للمتعة، لقد أظهرت مسوحات مشروع رمال آل وهيبة الذي تقوم به الجمعية الجغرافية الملكية البريطانية بالاشتراك مع ديوان البلاط السلطاني أنها رمال فريدة في نوعها، غنية جدا بالأحياء والتركيبات الجيولوجية التي من شأنها أن يكون لها دور كبير في استكشاف الصحراء. مع هذا الثراء الحضاري إلا أن عمان كانت في فترة ما قبل السبعينات منطوية على ذاتها وفي حالة من الجمود لا تبدي أي إشارة لرغبتها في أن تكون جزءا من حياة القرن العشرين. وفي عام 1970 انبلج فجر عصر جديد على عمان بتولي حضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم مقاليد الحكم. بإدراك تام يبعث على الفخر بالتاريخ والأهمية الجغرافية للبلاد، قاد جلالته حفظه الله عمان إلى العصر الحديث، مجددا ماضيها العريق وفاتحا فصلا جديدا في تنميتها الاجتماعية والاقتصادية. لقد تجسد النهج السديد الذي تمارسه السلطنة من خلال سلسلة متواصلة من الخطط الإنمائية في مختلف مظاهر الحياة، فازدهرت عمان اقتصاديا وانتعشت تجاريا، وشملتها نهضة عمرانية كبرى اتسمت بطابع معماري وحضاري جميل. نلمس روعة المعمار بشكل واضح وبديع
في الفندقة العمانية التي شيدت لتوائم الحركة السياحية، خاصة في فندق قصر البستان الذي صمم على النمط العربي والإسلامي بذوقه الرفيع ليكون قصرا للمؤتمرات. عمان تتابع مسيرتها التنموية على الصعود المختلفة بعدما أرست بنيتها الأساسية، إذ دخلت إلى أحدث تقنيات الاتصالات، وأصبح في وسع أي مواطن أن يتصل مباشرة مع أي بقعة في العالم. كما ترتبط السلطنة مع العالم بعدد من الموانئ العصرية. اتصالها البحري واضح عن طريق ميناء قابوس الذي أصبح ميناء عصريا بالمقاييس العالمية في تعامله مع جميع متطلبات النقل البحري، بل يتميز بموقعه الاستراتيجي. شرايين الحياة الاجتماعية والاقتصادية تقدر بأكثر من 4000 كيلومتر، من أرقى طرق الدرجة الأولى والجسور العلوية في العالم متغلغلة في أنحاء عمان. يلمس الزائر انطباعا بشكل واضح عن الصلات التنموية المتينة التي نسجت من تكامل الخدمات وأوجه الرعاية الشاملة للإنسان العماني. يجسد مطار سيبا الدولي إطلالة عمان وتفاعلها مع العالم. كافة التطورات هذه وتلك هي من أجل المواطن الذي أكد عليه جلالة القائد بقوله: يبقى الإنسان العماني هو الأمل في أي خطة تنمية، ويبقى السد الذي تصب عنده كل ينابيع التطور. إرساء قاعدة صناعية هي من أجل تنفيذ سياسة تنويع الاقتصاد القومي، وإن عمان لا تعرف نفسها على أنها دولة بترولية فقط، بل تسعى إلى إيجاد مصادر أخرى للدخل. الأيدي العمانية هنا تدير مختلف مراحل صناعة النحاس في صحار كإحدى الصناعات الرئيسية. بافتتاح المستشفى الجامعي يصل عدد المستشفيات إلى 48 مستشفى، وهذا رقم يزيد ب48 ضعفا عن نظيره في عام 1970. لكن المستشفى السلطاني يبقى المتوج الحقيقي في التخصيص للرعاية الصحية الشاملة. الكادر العماني يلعب دوره في الحقل الطبي وعملية التدريب. المرأة إلى جانب الرجل مساهمين معا بصورة حقيقية في بناء عمان وحمل أمانة العمل الوطني. تأهيل الكوادر المتخصصة جاء من قاعدة تعليمية راسخة، وتمثل جامعة السلطان قابوس التي ستخرج أول دفعة من طلابها خلال عام 1990 أكبر إنجازات السلطنة في مجال التربية والتعليم. الجامعة تتوج نهضة تعليمية عريضة يقدر قوامها بما يزيد على 321 ألف طالب وطالبة في 742 مدرسة، إلى جانب الكليات المتوسطة والمعاهد التعليمية. تمثل الجامعة نقلة حضارية في مسيرة التعليم، وتسير في نظمها روح العصر الحديث، عصر الكمبيوتر. كل عماني في موقعه يشعر اليوم بأنه ماض في طريق التطور إلى مستقبل أفضل. إن تأكيد جلالة القائد المفدى واضح في ضرورة متابعة تنفيذ سياسة الاعتماد على الذات واستغلال مصادر الثروة البشرية باعتبارها ثروة غير قابلة للنضوب. أكثر من مؤسسة ومركز تدريب وكلية فنية تتضافر جهودها لتطوير القوى البشرية وإعداد الكوادر المتخصصة اللازمة لعملية التنمية.
بتوفر 10 معاهد للتدريب المهني في مناطق السلطنة الرئيسية، بدءا من معهد التدريب المهني بالعاصمة إلى نظيره في صلالة، فإن القاعدة الأساسية للتدريب المهني قد استكملت في عمان، وأصبح في الإمكان تغطية معظم احتياجات البلاد من القوى العاملة، وتنفيذ عملية إحلال الأيدي العاملة الوطنية مكان العمالة الوافدة وفق تخطيط محكم لا يخل بعملية التنمية. ذلك أن التعميم ليس فقط التعليم والتدريب، وإنما يعني أيضا أن يطلع العمانيون بدور أكبر في عملية التنمية، وهذا ما يحدث حاليا. استوجب الموقع الجغرافي الحساس للسلطنة الذي يمسك برئة المنطقة تأهيلا عالي الكفاءة لقوات السلطان المسلحة لتؤدي واجبها كاملا في توفير الحماية والاستقرار اللازمين للنهوض بعملية التنمية وتحقيق الأمن الحصين للوطن العزيز. إن أكثر أوجه التقدم إثارة للإعجاب في عملية بناء القوات المسلحة التي تسير بخطى حثيثة منذ فجر النهضة المباركة ليست فقط حيازة نظام تسليح متطور، وإنما كذلك تدريب القوات على استخدام الأسلحة بكفاءة. تمتلك قوات السلطان المسلحة بكافة تشكيلاتها البرية والبحرية والجوية اليوم كل أسباب القوة المعاصرة. لقد تم تحديث كافة الأسلحة وفق الخطط الشاملة للقوات المسلحة بأسلوب العصر الحديث، بصورة أصبحت معها هذه القوات على مستوى الموقع الاستراتيجي لعمان ومنسجمة مع حساباتها الأمنية. كل ذلك يرجع إلى الخبرة العسكرية والحنكة الضالعة لجلالة السلطان قابوس المعظم القائد الأعلى للقوات المسلحة، حيث يولي جلالته اهتماما كبيرا لقوات السلطان المسلحة، بل إن جلالة القائد الأعلى للقوات المسلحة يحرص على متابعة مراحل المناورات العسكرية التي هي من أجل رفع كفاءة المقاتل وصقل قدراته، كما يحرص جلالته حفظه الله على الرعاية السامية لتخريج العديد من دفعات الضباط والجنود، إيمانا من جلالة القائد بضرورة تزويد القوات العمانية المسلحة بالكفاءات المتخصصة. لقد استطاع جلالة القائد الأعلى للقوات المسلحة أن يحيط عمان بسياج من المنعة الدفاعية والأمنية، مما يسمح لخطط التنمية أن تعطي ثمارها بفضل ما يتيحه ذلك من استقرار وطمأنينة وقدرة على التخطيط والتنفيذ. بفضل المتابعة المستمرة لجلالة السلطان قابوس المعظم لمسيرة النهضة المباركة، نجحت عمان في بناء قاعدة راسخة للتنمية الشاملة تبشر بمستقبل زاهر ومتين. ذلك أن جلالة القائد يفكر بأبعاد كبيرة من أجل خير الإنسان العماني. لقد بقي جلالته قريبا من كل أفراد الشعب، وأصبحت جولات جلالته الكريمة عبر البلاد كل عام في برلمان متنقل للنظر في احتياجات المواطن وتقييم عملية التنمية ومتابعتها تقليدا أساسيا راسخا يصب في مجرى التفاعل والتلاحم بين القمة والقاعدة العريضة. وهكذا أعدت السلطنة إنسان الغد ومهدت الطريق لمواصلة الحضارة، وترابطت داخليا بأسلوب حضاري وخطة تنموية كبيرة، فهيأت نفسها للتعامل والانخراط في المجتمع الدولي بإقامة دولة عصرية. إن عمان في تحركها السياسي وتفاعلها مع العالم تعبر عن التزاماتها التاريخية والمبادئ التي أرست عليها سياستها الخارجية، وأبرزها سياسة حسن الجوار ودعم التعاون بين دول الخليج العربية
والوقوف إلى جانب القضايا العربية الأساسية، وتعزيز التضامن الإسلامي واحترام القوانين والأعراف الدولية. كل هذا من خلال ممارسة سياسة حيادية وإقامة علاقات ودية مع دول العالم. النهج القيادي الرشيد لجلالة السلطان قابوس المعظم يتسم بالحكمة والموهبة الفذة. لقد استطاع جلالة القائد بسياسته الحصيفة أن يوازن سياسة عمان الخارجية بمهارة فائقة. ومنذ تولي جلالته زمام الحكم عام 1970 حول عمان إلى مجتمع عصري مستقل ذي سياسة خارجية واضحة ومحددة. إن الدبلوماسية العمانية والسياسة الحكيمة لجلالة السلطان قابوس المفدى تتطور يوما بعد يوم وتسير في طريقها السليم، وإن لقاءات جلالته بمختلف القادة والزعماء تتوج علاقات السلطنة الوطيدة بدول العالم. لقد برهنت السياسة الحكيمة لجلالة السلطان قابوس المعظم على أنها سياسة رشيدة تستند إلى منهج واع ومدرك لكل الظروف والمتغيرات الدولية، فوق أنها منهج يجسد القيم الحضارية ويستند إلى الجذور التاريخية. إن سياسة جلالة السلطان قابوس المعظم المتزنة جعلت عمان نموذجا للاستقرار في منطقة كثيرا ما هبت عليها رياح التهديد. وإن رصيد جلالته حفظه الله من الحكمة والاعتدال السياسي وموقع عمان الاستراتيجي هما بالتأكيد وراء نجاح جهود جلالته من أجل تأمين دور أكبر لعمان في المنطقة وحضور عماني بارز وفعال في العالم.